بصح رانا نعاود نشوفوا البنيان. البنيان ها وما كاش توسيع على ذيك اللي الناس هدت وعاودت غير فما في بلاصتها. بالعقود ولا غير؟ ما كان لا عقود لا والو. حنا رانا نقارعوا في الدولة باه تفوت لنا ال cadastre ودير لنا التسوية وتعطينا عقود الملكيه. ال cadastre مازال ما فاتش. ما فاتش، ما كاش. من وقت الزلزال. ما كاش، ما كاش. هذه قرية راهي مهمشه ومقصيه من جميع الحقوق، سواء كان حقوق اجتماعية ولا حقوق عمرانيه ولا حقوق كاع الحقوق ما كاش. هاي très bien. على كل حال احنا كسو الاسئلة تاعنا كيش راهي تجي، يعني راه يقولوا لك جماعة ال cadastre راهي من الثمانينات، الناس راهي بانيه بدون رخصه، دركا يسحقوا التسويه. فيما يخص لكن استنى، كاين نقطه، هذا ماشي هما بناو رواحهم، وانما الدولة هي اللي دارت المخطط. لا ايه، هما بناو فوق ديارهم. فوق ديارهم. فوق القرمود، لا قرمود وزاد بنا. ايوا. لا، راني معاك، اي très bien.